السلام عليكم خوتي وخواتاتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى لكم ديما بخير وعلى خير داخل الوطن وخارج الوطن. الخوت كما كتشوفوا اليوم السبت، ال congé ديالنا في العروبية سالا، ودابا طالعين بحالنا لتاونات وصافي. ملي وصلنا مع الطريق بانت لنا البليصه هنا زوينة ونزلنا نتنزهوا فيها وندوزوا واحد العشية مزيونه. انا دابا راني في واحد الحيط ولكن ملي كاين السد من ورايا. والمهدي دار له النحال، المهدي عضو من العنقره ديالو من هنايا. ها اويلي هو غار عليه. لا راهم تما الصنادق بزاف ديال النحل، ولقينا النحال مع الطريق هنايا وسبق علينا. بصح دابا هالعام غيكون العسل موجود مع حساب المرعى كاينه، يكون خير ديال العسل. يلا نعاودو من رامي نمشيو لراحي. لا راه الماء ما كاين شي، ما هادي راه كلها غادية. يلا هاك. راه انا اخوتي في هواده في الجبل، راه كتقلب يمكن على الباكور، راه ما فيهم شي حتى حبه. صراحة واحد البليصه زوينة ما شاء الله، جاية واعرة، جينا ليها ندوزو واحد العشية مع الخوادري. عاود راه تيصيد الحوت. طلع سليمان حدا مرات خالك وجلس. ها انتم ما شاء الله وتبارك الرحمن. خالك ناجح، سير ليه حنا جايين، سير سيرك غطيك في الحيط. ايوا ضروري انا غنمشي. شوف ولدي، شوف والله ما كيبغي اخوتي يجلس. ها ها وايده. ها خويا في كيصيد. شتا ها باش نعكز انا. ها سليمان خليها خليها حتى هذا زوين. ها انا هزيت غير العصا ما عليكش. حتى هذا زوين للتعكاز. ها انتو خوتي قداش شنو هو هاد الحيوط. شوف الفريكس ديالي. ها انتو خوتي تا هو كيشخص اللي شافنا درنا كاين تا هو دار القصبة كاين. دابا قلتي هنا ما كاينش الماء. لا لا وتما ما كاينش كاع الماء، ما كاينش. انا كنت في الشفق جالسة، هذه كلها يابسة. غنمشيو حدا احمد باش يجبد لنا من الطره. وراه فين حوايا وعندك يكون غيث احمد. نمشيو ودما كي ها العود اللي كيشبه لسيدنا يعقوب هو اللي عندي. ها شا خوتي ما شاء الله على الطبيعة واعرة، مع طلع الماء والعريش قداش هو تبارك الله. هنا رجع مع الماء. حنا غنتبعوا الخوادري ديالي. كحاز كحاز تغرق، كحاز كحاز تغرق. انا هي ترجع رجع باش ما تغرق. والصحيح كل واحد ورزقه. هذا راه غير الواد ديال السد، هو السد كبير راه بقى لتحت، راه يتابع له. وسيروا طلعوا كاكو طلعوا رافي وبركوا راه فين كنت جالسة تما مغاطيه الدنيا. احمد لوسي بطل راح وحنا تابعين. القطوط جبدنا الحوت باش نودعوا الحوت. اخر نهار هو هذا. اخر نهار عندنا في العروبية هو هذا النهار السبت. دابا حنا فراتنا بحالنا من العروبية ماشي للتاونات. حنا طالعين الواد الواد هي الواد الواد الواد. شوفوا انا على قصبه هازه، شوفوا برك هازه. الصراحة هذا زوين. هاك ذوقي تشوفي هذا بحال ديال سيدنا يعقوب الصراحة. وخفي انا خفي. عرفتي هو خاص. في الغرب الحوت في الغرب. هذا ما خصوش يفزك حوايج. وراه عنده الشر هو لابس الحوايج ديال زيتون. شوفي الناس معمرين الفرشي في الخناشي، شوفي شوفي. يا الخير يا شديتي شي احمد في داك الساك؟ وريها ياسين، اريا سناء. هاي يزطم في الغيس ويطلع الطوموبيل. لا. كاينين ها هما. لا. ها انت صاحبي، ها. وري شي شحال. هاي شوفي كيف فركلو، شوف شوف زين انت عمرين ضربك الشوكه. خير ربي عليه كيلو. تا ياسين داير العكاز. هاي كاينه كاينه، اجي امك، اجي اجي. والله الا تتفضل حيد يا ياسين. اجي اجي اجي، حي. حيد يا ياسين. شدوهم الراسيين. هاي هاي هاي. غتقدر. شوف شوف شوف. قلت لك انا كيدبني دابا خو. هذا سيدنا يعقوب. في سيدنا يعقوب شو العود ديالو؟ ما عرفتش. حيد سلينا حيد. شوف شكون جوج برا اليوم راه شوف شكون غير سيدنا نوح. على بالي لعبه. والله الا واعره. بحر نوبتك دابا. بس شديها من راسها سناء، شديها، زدمي عليها زدمي عليها. الراس الراس. هيا ضربوها تمشي للماء. عندك عندك. لا. قال احمد ضربها من تمشي. هاي ديال ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، وجعلنا من الماء كل شيء حي. ها انتو خوتي المناظر اللي ما جاتوش الفرصه باش يجي لها البليصه. متسوقناش الله. كانوا كيديروا داك اليهود ربي قالوا تسدوش السبت هو نهار السبت. هما مشاو، عرفتي شحال جبدوا ديال الحوت داك النهار هذا؟ راه عمرو البخيره. واخا نهاهم تيسرت لهم الامور. شتي دابا كانت الفلوس هو نطلب الله يكون مرزوق الفوق. شكون هاد المرزوق؟ مرزوق صاحبكم عنده الفلوس. ودابا خويا في القدام حنا موراه. شوفي السد شحال جايب الصنادل، ها هي بقى مزيونه الصنيديل. ياه. هادو من هنا كيصيد. وكل واحد ورزقه، كل واحد والرزيق ديالو. شو اخوتي تبارك الله، عاود رجعنا لواحد الجهه هادي زوينه تبارك الرحمن. لا الشامطي جينا. شو الدنيا ما شاء الله، الطيور كتغرد. لا لا، راه الجهه اللي كنا فيها رجعنا لها. الناس ما لقينا الناس بزاف كيصيدوا ورجعنا حنا لهنا. هنا الضلايله والوطا ما شاء الله، البقيره كتغوت. هذه كترعى محشيه في ديك الخش. سناء سماحنا فيها هي في الطونوبيل. اجي راه باش ما تطيحش. جلس حدا السطل، جلس نشوف السطل واش هو فيه الحوت. لا شوف تبارك الله اللي قورناها. هيا تفرك لك يدي، هزا نشوف. كاينه. فين هو؟ تكون حدا الماء والسطل د الحوت هنا خليوه. اجي طيح. الشجر بعدا كاين الشجر فاش نضلو. اجي فين التاج الضلولات. ها انتم اخوتي ما شاء الله الدنيا كيفاش دايرة، كلشي النواور والزهورات وخيرات ربي، كلشي مخرج وليداتو، كلشي مساري، كلشي. هذه هي الوقيت. استغلنا الفرصة الصراحة مع هاد الوليدات في هاد العطلة، حنا نساعد اللي شدوا العطلة. واحد السنة سمحت فيها وخليتها. ها هي امه هنا الغرق، لا بس هادشي ملي كيرجع اخوتي السد كيبقى رغيس بزاف. خلينا السطل، خليت السطل بالحوت لهيه وغادية. قال لك اجي ناكلو التوت، غنمشيو ناكلو التوت. تصوروش خوتي على الدنيا شحال زوينة ما شاء الله. ما كنسخاو نرجعو. وانتو غطيحوا ها هو هيطيح حياة. هذه اختي مسحت الماء التوته. ويلي استغفر الله. هذا الراجل غارس لنا النعناع، شو تبارك الله على توته ما شاء الله. شوف ها هما كياكلوا التوت، ولكن اخوتي ها شوف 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 العروق ديالها في الجنب ديال المنيشه. ها غا ما قديتيش تبارك الله التوته فوق الماء فيها الخير ديال التوت. ودي انت اخوتي التوته ما قديناش نطلعو ناكلو التوت، هي على الجنب ديال السد وخافنا نفلتو ونهودو. شو الرمان تبارك الله، هذه الرمانات عايشين في الماء. حي شوفنا تبارك الله ما شاء الله. انت طيحه ولديش حي. الدنيا غزاله ما شاء الله، زوينة واعرة. اجي انت يا الزرقيه، جيت اخوك بعيد ما يجي يجبدك حتى غتكوني شبعتي ما. اجي بركة ما تشاطر. صراحة التوت ديالها غزال. قول راه 5 تبارك الله. يا شوف والله حتى 5. حيد سليم كيدير فصه. اجي رايح بلاصة فيها الخير واللي قدام بعدا غادا يلا غتدخل الماء ويضرب عندك جرحك، عندك. لا مشات مشات. غير عاود احمد تما، غير عاود ضربه، غير عاود ضربه راه كاين. قول بسم الله وعاود ضربه. بسم الله اللهم يسر. استغفر الله. حيدها يطيح، حيدها الجرح. لك اخويا عندك ثم ديك العودة الحبيب، ثم ديك العودة. الدري حاير مع ديك الحوتات بالروح. هيا تعض. شوف شوف شوف. يلا زين شوف. يا قلت لك تفرطط فيه. اذبح لك يدك، اذبح لك يدك، جلس اذبح لك يدك. خوتي الدنيا زوينة ما شاء الله. خسارة سالت العطلة صافي، اليوم النهاية. ويلي هيا تعضك جبتيها. هاي هزاشه نع الشيطان كتهززها باش فرطات. شو كيف موقفه جناحها غتفرطط فيه. شوف تلقى. ايوا تلقى تمشي قتل يمك. شتي هي هربت راسها. جلس عقلك جلس. ها واخوتي، نتمنى من الله سبحانه وتعالى يعجبكم الفيديو وتفرجوا وتبارطاجيو، وبسلامة عليكم وفي فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. احبكم في الله وبسلامة عليكم.